السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنقدم لكم اليوم الريب المنزلي بنكهة الفاني. كتجي رائعة بزاف وكيجي بنين وساهل بزاف، ما كياخدش لنا الوقت، بسرعة كنعملوه والطريقة جد سهلة، ما كياخدش لنا الوقت كتير. كيف كتشوفوا كيجي رائع. ندوزو نشوفوا المكونات وطريقة التحضير. عندي اطرو ديال الحليب العادي، كيس من سكر الفاني، 3 المعالق كبار من سكر سنيدة. بالنسبة للسكر على حسب الذوق، بغيتو تعملوا قل او بغيتو تعملوا كتر كيبقى الاختيار ديالكم. عندي 2 معالق كبار من الحليب المجفف، ياغورت فاني. ناخد الان كاسرونه وكنوضعها فوق النار وكنضيف فيها الحليب. النار ما تكونش مجهده بزاف، تكون نار عاديه. الان غنضيف كيس من سكر الفاني، كيبقى اختياري، ما بغيتوش تعملوا الفاني راه ما كتعملوهش. وكنضيف الان سكر سنيده، سكر حتى هو كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. بغيتو تعملوا قل من 3 المعالق كبار، كاين اللي ما كيبغيش زياده في السكر، كاين اللي كيبغي السكر ناقص. الان غنخليه حتى كيغلي ليا. بالنسبه للياغورت والحليب المجفف كنخليوه، ما كنستعملوهش دابا، كنخليوه حتى من بعد. كنحركو مزيان باش تخلط لينا السكر والفاني مع الحليب، لانه اذا ما خلطناش غيبقى لينا لتحت. خاصنا نخلطو. كيف كتشوفوا الان ها هو كيغلي. الان من غيوصل ليا لهاد المرحله ديال الغليان صافي غنطفي عليه النار. كيف كتشوفوا زولته من النار وكنخليه حتى كيبرد. الان كيف كتشوفوا خليته شويه غير يدفى، باقي ما دفاش مزيان، غير شويه فقط. كيف قلت لكم ياغورت ديال الفاني والحليب المجفف ما كنستعملوش في الاول، كنخليوه من بعد. الان كيف كتشوفوا هاد الكشكوشه اللي طالعه، كيف كتشوفوا هذه ما خاصهاش تبقى، يا اما كنزولوها بالملعقه ولا كنعملوا صفايه. الان انا غنوضع الصفايه، كنصفيه مزيان باش ما يبقاش ليا داك الكشكوشه. كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا، ها هي صافي. هادشي غنزولو وغنخلي الحليب غنمسو كل مره ملي غنلقاه دفا ليا مزيان عاده غنكملو. الان كيف كتشوفوا كنعمل الاصبع ديالي صافي راه برد ليا. الان كنحطو على جنب وكناخد زلافه وكنضيف فيها الياغورت باش نخلط. صافي كنضيف الياغورت وكنضيف الحليب المجفف. ما كنعملوش في الحليب حتى كنخلطو بوحدو، عاده من بعد كنضيفو مع الحليب. الان كنخلطهم مزيان كيف كتشوفوا، راه كتجي النسمه ديالو رائعه، كيجي بنين بزاف. كناخد غير شويه باش نخلط به مزيان، باش نضيفو للحليب يكون مخلط. وكنخلط على هذا الشكل هذا، وكنخلط على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا حتى كيولي ليا صافي مخلط وكيولي ليا جاري صافي. الان كنضيفو للحليب. كيف قلت لكم خاصو يكون ضروري الحليب دافي، يكون صافي برد، وصل لمرحله بانه دفا ما بقاش سخون. صافي كنضيفو كله
والان كنخلط مزيان على هذا الشكل هذا باش يتخلط ليا كله. صدقوني انه كيجي رائع وكيجي بنين بزاف تماما بحال ديال المحلابات. كيف كتشوفوا ملي خلطته كناخذ كيسان، كيبقى الاختيار ديالكم الا بغيتو تعملوا كيسان صغار. انا عملت هاد الكيسان هادو شويه كبار. الان غير غنخلط على هاد الشكل هذا صافي، وغنبدا نضيف في الكاس. الان ملي كملت وضفت الريب في الكيسان، الان كناخذ غطاء بلاستيكي كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا وكنسد بيه على هذا الشكل صافي. وكنبقى غادا على هذه الطريقه كنسدهم كاملين. ضروري ما كيتسدوا باش ما تدخلش لينا ليهم لا غبره لا حتى شي حاجه. من الافضل الان كيف كتشوفوا كنوضع الكيسان هنا وكناخذ بلاطو كيف كتشوفوا وعملت فيه وعملت فيه مانطه صغيره، او اذا كانت عندكم اي حاجه سخونه عملت مانطه صغيره على هذا الشكل هذا. وغنوضع فيه الكيسان بلا ما نحتاج طنجره، بلا ما نحتاج ماء مغلي، غير فقط هاد الطريقه راه ناجحه وزوينه بزاف. كيف كتشوفوا انا حطيته على هاد الشكل هذا في مانطه صغيره سخونه، خاصكم تحطوه في مكان دافي. والان غنغطيه على هاد الشكل هذا كيف كتشوفوا غطيته. كيف كتشوفوا غنغطيه صافي وكنخليه كيف قلت لكم في مكان دافئ حتى كيعقد. غنطلع عليهم ونشوفوا صافي واش الريب عقاد. كيف كتشوفوا غنزول ليه الغطاء باش نشوف صافي واش عقاد. صافي كيف كتشوفوا راه عقاد ليا. كيف كتشوفوا الوقت اللي خليته فيها هي 8 سوايع. الشكل الاخير كيجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا كيجي زوين بزاف بالنكهه ديال الفاني. وكيف شفتوا الفيديو الطريقه جد سهله وفيهاش المكونات كتار، بسرعه كنعملوه. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشتركوا عندي في القناه وتعملوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. وبصحه والراحه.